السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غنشوفوا ان شاء الله في هذا الفيديو الطريقة ديال la vitesse، السرعة كيفاش نقصوها، خصوصا هاد الماكن هادو علاش كيساعدوا بزاف الناس وعلاش الناس كيبغيوهم. لحقاش ملي كتكون يلاه كتعلم الخياطة، الا خديتي ماكينة عادية une fois كتكسيري على ال pédale ديالك كتمشي بواحد السرعة اللي كبيرة، وهنايا ما غتستافد حتى شي حاجة، يعني غادي تخلع وغتولي ال pièce كتهرب لك من يدك بحال هكا. هاد l'article هذا الا شديتيه وكسيريتي غيهرب لك من يدك. هنا عندنا واحد الميزة اللي مزيانه، كنجي كنوريك على هادي، ها هي عندي la vitesse هنا 500، يعني 500 دوره في الدقيقة، نزيد نقص 300 250، يعني اللي بغيت. عندي من 200 و le maximum هو 4000. حنا دابا درنا للاخت 500 دوره في الدقيقة، وكتورك على S باش t'enregistrer هاد السرعة هادي، كتكسيري على الماكينة ديالك كما غتشوفوا معايا دابا، يعني ما تهربش ليا، انا مورك عليها على جهدها ما تهربش ليا من يدي، يعني واخا نكون يلاه مبتدئ ما تهربش. ملي نبدا نتعلم نبدا كل سيمانه نزيد غير 100 بحال هكا، هي 600 وندير S ونخدم، وهكا حتى نولي ان شاء الله نوصل ل 2200 ولا 2400، و le maximum الا كنتي كتخدم في الدار ديالك وهذا ديرها في 3500 وخليها بحال هكا. 3500 راه هي السرعة يعني ممتازة ومزيانه ليها، ما غتعيا فيها لا ماكينة لا والو، وهي ال maximum ديالها هو 4000. كنوركو على S. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يعجبكم، والاخت نخليوها تطبق الفيديو باش تتعلم ان شاء الله.